السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب العالمين. طيب اللي قدامكم دي مجموعة من الشقق البيوت يعني في شكل يعني طابق أرضي وطابق أول وطابق تاني، كلها بنفس الديزاين، نفس الشبابيك، نفس البنى. طيب زي ما شايفين هسه هي واقفة على، يعني هي لسه ما حصلت لها أي حاجة، يعني قوية وواقفة. آه هما يعني بيحاولوا إنه يغيروا في المدينة بتاعتنا دي بعض الشقق. يعني هتشوفوا اللي هيحصل شنو في نهاية الفيديو. طيب زي ما شايفين قدامنا الشقق، وهي لسه بالشبابيك بتاعتها القزاز، وهنا بعد هنا في واحد دش لسه قاعد يعني. الطابق الأرضي قفلوه بالحديد، شبابيك بتاعت حديد. اللي قدام برضه هتعرفوا ليه قفلوه بالشبابيك بتاعت الحديد. ده فيديو بتاع مفاجآت يعني. ما حد يتخيل انه هيحصل شنو، فبجد بس تابعوني لنهاية الفيديو. ولو أول مرة تشوفوا القناة بتاعتي دي أرجو انكم تدعموني باللايكات والاشتراكات، وشيروا لي الفيديو ده برضو عشان يشوفوه أكبر عدد من الناس. أنا دايرة عائلتي تكبر بيكم يعني إن شاء الله، وأرجو منكم الدعم يعني. بعد الله تعالى، الله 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 في الأول يعني يساعدني في إني أحقق الأمنيات بتاعتي. وبفضلكم انتوا، بفضل الله تعالى في الأول، وبفضلكم انتوا إن شاء الله هقدر نعمل إن شاء الله اللي هقدر أعمله يعني. زي ما شايفين هنا ده خلاص البيوت دي خلاص اتكسرت، لأن هتكون بدالة بيوت جميلة جدا. رسلوا لنا خطة بتاعتها. البيوت دي قدام بيتنا طوالي على طول يعني. فشوف اتكسرت كيف بكل سهولة. يعني زي ما بيقولوا العمار صعب، لكن الخراب سهل. يعني اتكسرت في أقل من شهر. كل البيوت كان بلوك كامل يعني. زي ما شايفين هسي هي الآلة دي بتقبض ال ال الاسمنت يعني، بتنزل في الأرض. هنا خلاص بعد ما خلاص بقت خالص، ما في أي يعني شقة واقفة على حيلها. حتى القزاز ذات والأبواب والشبابيك كلها كسروها. يعني سبحان الله والله، كانت مدية للشارع ده طابع، لكن هيجي إن شاء الله الأفضل منه إن شاء الله. فهو يعني زي ما قلت لكم، زي ما شايفين هنا الكراكة بتلف وبتنظف المكان من كل التكسير اللي كان حاصل ديا. وإن شاء الله الأفضل القادم يعني إن شاء الله. في نهاية الفيديو أرجو أنكم تدعموني زي ما قلت لكم بالاشتراكات وباللايكات يعني، وأنا أستفيد منكم وأنتوا تستفيدوا مني. وأترككم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.